بتمنى يكون هالبكي كله لأنك ندمانة على اللي عملتيه. ايه ندمانة، أكيد ندمانة، لأنه أنا خربت بيت عائلة ما خصها بيها اللي صار. أنت جنيتي يا بنت؟ كان بعد في أنت طبيعية بين أولادك كلهم، كمان أنت جنيتي هلأ. بيي أنت بتعرف إني بكره الظلم وما بحب أذي حدا، وأنا هلأ زيد شريف وعائلته. أمه لشريف مرة أرملة بتتصيد سمك لحتى تكبر أولادها وتعلم ابنها تيصير محامي قد الدنيا، وليك شو عم بيصير فيه بسببي إلي أنا. عمتك عم تقلي إنك عم تدافعي كتير عن هالشاب وهالشي مخوفها. عم تقلي إنك مهتمة فيه كتير. بتعرفيه من قبل؟ أكيد لا بيي، شو هالسؤال هيدا؟ ما أنا كنت عم بخطب شخص تاني قبل ما أتعرف عليه، بكون بعرفه قبل؟ ما أنا هيك قلت كمان. لما يرجعوا المجوهرات وكل شيء انسرق بوعدك رح اتركه لهالشاب وما رح أذيه. المهم هلا رح تلفن لفريد قل له انك رجعتي. دخيلك بيي ما تخطبني فريد. كمان بهاليومين صرت تكرهي فريد هالقد؟ لا لا، بس ما بقى بدي مشاكل انا واختي. طيب ببعت وراه بشوف هو شو بده يقول، مش يمكن ما بقى بده؟ شاب هربت خطيبته بليلة خطبتهم، يمكن هو ما بقى بده. بيكون احسن. خوفتيني عليك كتير، اوعى بقى تخوفيني هالقد. انا صرت رجال كبير وما بقى احمل ضربات. من بعد ما خسرت امك ما في شي عوض لي انا خسرتها الا انت. انت وعيونك اللي بيشبهوا عيونها، انت وضحكتك اللي بتشبه ضحكتها. ما بقى تخوفيني بنتي، قلبي ما بقى يحمل. بيه سامحني، سامحني. اشتقت لحبيب القلب. قلت لك فريد ما بقى لا بحياتي ولا بتفكيري، طمني. حبيبتي أنا عم بحكي عن الشاب الحلو اللي مسدود بالحبس بسببك وأنت مغرومة فيه. شو عبالك نروح نزوره ونطمن عليه أنا وياكي؟